لا يعتبر الشخير مرضاً بحد ذاته، لكنه قد يرتبط بأمراض خطيرة مثل توقف التنفس المفاجئ أثناء النوم. أكثر من 60% من الرجال يعانون من هذه المشكلة، وحوالي 40% من النساء يتعرضون لها. لكن ما هو الشخير وما هي طرق تشخيصه وأحدث الطرق العلاجية للتعامل معه؟ نتعرف على هذه المشكلة وطرق تشخيصها وأحدث الطرق العلاجية للتخلص منها في حلقة التشخيص هذا الأسبوع. الشخير هو الصوت اللي يطلع أثناء النوم نتيجة التنفس من الفم بدل الأنف. احنا عادة نتنفس من الأنف مو من الفم. من نتنفس من الفم سبب انه عندنا انقطاع او انسداد بالتنفس او بالمجرى التنفس، اما بالأنف او بالجيوب او مثلا بالأنف مثلا انحراف الحاجز الأنفي، تضخم القرنيات او اللحميات اللي عنده حساسية مثلا، او التهاب الجيوب المزمنة تؤدي الى تنقف الفتحات الجيوب هذه، او اسباب زوائد لحمية، او مثلا تضخم اللوز، او اسباب اخرى. هذه الاسباب كلها تخلي المريض يتنفس من فمه اكثر مما يتنفس من انفه، فالانسجه الرخوه بالبلعوم وفي اللهات في على سقف الفم يعني، وهذا اللي نسميه احنا لسان المزمار، هذه تبدي تتذبذب ترجف. هالارتجاف هذا يطلع صوت يسموه الشخير. الآن 60% تقريبا من الرجال يشخرون، النساء حوالي نص هذا عدد 30، ولكن ويا تقدم العمر يزيد، لا سيما مثلا عند النساء قد توصل النسبة إلى 40 أو 50% يعني. والسبب عند النساء بتقدم العمر يصير لأنه نتيجة أسباب هرمونية، فالمرأة تخلي يزيد وزنها وتخلي مواشح شحمية يزيد أكثر شيء حول الرقبة. الأسباب هذه الرئيسية مثلا، أو مريض عنده مثلا أسباب أخرى، مثلا اللي عنده ربو هذا يسبب عنده شخير. اللي زيد الشخير واللي قد يسبب الشخير، ولكن بالتأكيد يزيد الشخير ويزيد حالات الإصابة بالشخير 3 أشياء مهمة: البدانة والتدخين وشرب الكحول، لا سيما شرب الكحول خاصة بالليل عندما ننام. دائما نشوف حتى ما يشخر هو اساسا يقوم يشخر، لان هذه تؤدي الى انسداد التنفس من مجرى الانف، فالمريض يتنفس او الشخص يتنفس من فمه اكثر من انفه. فذلك العلاج ليكون فعال وناجح للشخير يجب المريض ان يراعي هالاشياء الثلاث النقاط المهمه، اللي هي البدانه، يقلل من الوزن مالته، والشيء الآخر التدخين، والشيء الآخر هو الكحول. إضافة لذلك عامل مهم جدا جدا هو وضعية النوم. أكو من عندهم بعض الناس يقول أني أشخر بس من أنام على ظهري، يجب أن أنام على جنب. قسم من عندهم يقول أنه أني أشخر إذا أنام على مخد على وسادة واحدة، خلي ينام على وسادات 2 إذا قدر يعني، إذا ما عنده مشاكل بالرقبة يعني. وحتى أكو الآن لو تشوفين أنت تاخذين تاريخ معالجة الشخير، قبل كانوا يخلون الكرة مال التنس يشدوها على ظهر المصاب، فمن ينام على ظهر الوضعية اللي يشوخر بها ما يقدر ينام، فيه يتحول للجهة الثانية. الخطر يكمن في عدة مجال: خطر الصحية، وخطر على المجتمع. وسأضربك مثل شنو اللي صار، لأنه من يصير عنده انقطاع التنفس هذا يأثر على النوم مالتك. أنت المفروض تنامين 7 ساعات يومية مستمرة بدون أي انقطاع. الأبنية معناها توقف التنفس لمدة 10 ثواني أو أكثر. بالعدد المرات يتوقف بالساعة يحدد نوعية الأبنية اللي عندك أو انقطاع التنفس، هل هي بسيطة متوسطة أو شديدة.
المشاكل مالتها قد تأثر على ترفع سبب ارتفاع الضغط عند المريض، قد يسبب عند السكتة الدماغية، أو حتى تأثر على الهارت والجلطة القلبية، وقد يكون كذلك يسبب عند سكر. هذه بالإضافة إلى الأسباب الأخرى، أو هذا قلة النوم، تشعرين بالتعب والنعاس دائما، كثرة التبول أثناء الليل، الصداع موجود خاصة أثناء بعد الإفاقة من الصبح، عدم التركيز، العصبية الموجودة، وضعف بالقدرة الجنسية عند المريض، وكذلك يعزى إلها أنه البدانة. المريض كل ما يكون عنده إذا عنده مشكلة بالتنفس يزيد وزنه. بالنسبة للطريقة مالتي هذا اللي سويته هنا، اللي ما أسوي لهم، ما أعطيهم هذا، أي واحد أقل من عمر 16 سنة أو 18 سنة بالحقيقة، 18 سنة، أي واحد أقل من 18 سنة ما أعطيه، والحوامل واللي عنده حساسية للدواء اللي يعطيه إياه. هسه كملنا نحن الإجراء كامل، ومثل ما شفتي تاخذ مو أكثر من 10 دقائق يمكن كملناها. وقبل ما أبدأ أحكي لك على الإجراء، نسأل الغالب ألمك؟ في ألم؟ أبدا ما في ألم. فالعملية كلها ما طولت 10 دقائق وبدون ألم إطلاقا، وهي عبارة أنه مثل ما حكينا قبل، أنه عبارة عن مادة كيميائية حطيناها بالبلعوم. فهذه راح يسوي فد نوع من الألسر، وهذا يعني القرحة خفيفة، والقرحة بعدين تلتحم أنسجة قوية. الآن لو نحكي عن نشوف ليش سويناها هذه، لأنه الشخير هو سببه أنه الإنسان يتنفس من فمه أثناء النوم بدل أنفه، لأنه طبيعي نتنفس من الأنف. فمرات شو يصير؟ الإنسان يصير عنده انسداد بالأجهزة التنفسية العليا نسميها، يعني اللي هي من الأنف إلى منطقة الحنجرة. أي انسداد، أي عائق إلى مجراه هناك يخلي المريض يتنفس من فمه. يعني يقضي مثلا انحراف بالحاجز الأنفي، تضخم القرنيات أو اللحميات كما تسمى بالعامية، مثل ما موجود عند غالب مثلا بسبب الحساسية عنده صار تضخم، وهو عنده انحراف بالحاجز الأنفي اللي هو شيء ولادي، أو التهاب الجيوب الأنفية المزمن، أو عنده زوائد لحمية تكون موجودة، أو عنده تضخم باللوز، أو عنده كل هذه الأسباب هذه تؤدي إلى انسداد التنفس، انسداد مجرى التنفس، فالمريض يتنفس من فمه. يصير عندنا الأنسجة الرخوة من البلعوم، من واحد يفتح فمه يشوف اكو لسان المزمار، هالمنطقة هذه وفوق لسان المزمار أنسجة رخوة جدا تتذبذب ترجف، فهذا الارتجاف يطلع صوت اللي يسميه الشخير. وقبل كنا احنا ولا زلنا طبعا في كثير من الاحيان نسوي عمليات جراحيه، اما بالليزر او بالكاويه او بالمشرط، فنسويها العمليات علشان نحول هاي الانسجه الرخوه الى انسجه صلده ويوقف التذبذب، وبالتالي يقضي على الشخير. فانا الطريقه اللي جيت بيها واللي يعني اكتشفتها انه ما اسوي عمليه جراحيه. انتم تعرفين عمليه جراحيه عمليه تحتاج بانجعام وبها مضاعفات، ولا المضاعفات قد تكون بعض الاحيان خطيره، بس اكثر شيء انه الالم المؤلمه جدا العمليه لمده اسبوعين او ثلاثه بعد العمليه، يعني مثل زي اي عمليه اخرى بالبلعوم. انا الطريقه بديت بها من سنه 1999، ردت اشوف منو اللي راح يستفاد من العمليه اذا اصلب له منطقه الانسجه الرخوه بالبلعوم، فاعطيت هذه الحقنه. فانا اندهشت بعد شهر او 6 اسابيع من المرضى يخبروني انه الشخير مالته قل، شخيرنا قل. فانا بديت اشتغل واكبر الى ان حوالي طولت 10 سنوات، طلعت التركيز اللي اريده وكميه الحقن اللي اعطيها بالبلعوم. ولحد الان انا عامل اكثر من 2730 اجراء خلال ال20 سنه الاخيره يعني تقريبا، والنتائج هي نفس النتائج اللي تعطيها بالعمليه نفسها.
يعني العمليه تعطينا نتائج حوالي 80% الى 75% الى 80%، والابره تعطينا حوالي 75 80%. الان الجميل بالحقنه هذه، المريض اي شيء تعملي له للشخير ما حد يقدر يعطي جارنتي انه الشيء راح ينقضي عليه اطلاقا، احتمال كبير جدا ان يرجع الشخير. العمليه ما تقدرين تعيديها مره ثانيه، بس الحقنه نقدر نعيدها مره ومرتين، نقدر نعطي 3 مرات بالسنه الواحده. وكثير من المرضى لحد الان ما احتاجوا اكثر من ابرتين او قليل 3. بس على المدى البعيد احنا طبعا ماكو دراسه في اي انواع الاخرى، يعني انا كل الدراسه اللي عندنا في كل انواع العلاجات الى الشخير ما تتجاوز 5 سنوات او 6 سنوات، والابره نفس النتائج مال العمليات الاخرى. لذلك انا افضل لو اني اشخر اخذ الابره احسن ما اسوي العمليه الجراحيه، لان اقدر اعيدها في اي وقت اخر. فهذه الطريقه اللي انا استعملها للمريض مالتي. وشوفين هسه غالب مثلا ما عنده الم، راح يرجع الشغل عادي، كل اللي راح تشعر به راح يشوفك مثل الكره في فمك، هذا عادي مثل ما بينت شرحت قبل. استعمل او مص ثلج او ايس كريم اكل احسن شيء. بس هسه لنقطتك بنج موضعي، لا تاكل تشرب فد ساعه من الان، بعدين اي شيء تاكل اكل عادي.